اول حاجه غنبداو بها هي لا ديفينيسيون دي زونتيبيوتيك، التعريف ديال لونتيبيوتيك. دونك ان انتيبيوتيك سي اون سوبستانس ناتوريل او سينثيتيك، يعني لونتيبيوتيك اللي هو مضاد الحيوي هو واحد الماده اللي سوا طبيعيه سوا مركبه. لي زونتيبيوتيك كينقسموا لدو جروب. الاول كيتسمى ان انتيبيوتيك بكتيريسيد، وهاد الجروب هما لي موليكول كي تو لي بكتيري اللي كيقتلوا لي بكتيري. اما الثاني كيتسمى بكتيريوستاتيك، هاد لو جروب هما لي موليكول اللي كيحبسوا لا مولتيبليكاسيون دي بكتيري، يعني ما كتخليش لي بكتيري ينقسموا باش يكثروا. وهنا كيجي لو سيستيم ايمونيتير باش يكمل الخدمه ديالو. على ذكر لو سيستيم ايمونيتير، فالسيستيم ايمونيتير حتى كيتقهر وما كيقدش على لي بكتيري، هي فاش كتطلع لينا السخانه ديك الساعه كنعاونوا بلي زونتيبيوتيك. دونك اون فوا كتطلع السخانه اللي هي سي ان سين دون انفيكسيون، ديك الساعه بلو دياغنوستيك غادي يعرف الميدسان واش لانفيكسيون بكتيريان. اما الا كانت انفيكسيون فيرال، حيت كيف قلت لكم باللي الفيروس غيخصو ان انتي فيرال، وإلا كانت بارازيتير غيخصو ان تريتمون انتي بارازيتير. ولي زانفيكسيون كوزي بار دي شامبينيون اللي كتكون بزاف في الجلد سي غاغ فاش كتكون اسوسيي افيك اون فيفر. دونك لي زونتيبيوتيك كيقرو غير في لي بكتيري. دونك شاك انفيكسيون عندها اون كلاس ثيرابوتيك اللي كتقضي فيها. دابا غندوزو لي فامي دي زونتيبيوتيك. لا بروميير هي لي بيتا لاكتامين اللي فيها لي بينيسيلين اللي كيكون فيها الغاديكال بلس سيلين بحال لاموكسيسيلين، وفيها لي سيفالوسبورين اللي فيهم سوا سيفا سوا سيفي بلس لو راديكال بحال سيفاكلور ولا سيفيكسين. لا دوزيام كلاس سي لي كينولون اللي فيهم لو راديكال بلس فلوكساسين بحال سيبروفلوكساسين ليفوفلوكساسين موكسيفلوكساسين. لا تروازيام سي لي سيكلين اللي فيهم لو راديكال بلس سيكلين بحال دوكسيسيكلين. لا كاتريام سي لي سولفاميد اللي فيهم سولفا بلس لو راديكال بحال سولفاميتوكسازول. لا سانكيام سي لي ماكروليد اللي فيهم لو راديكال بلس ميسين بحال لازيتروميسين. اي لا سيزيام سي لي زامينوزيد اللي فيها لو راديكال بلس ميسين بحال جونتاميسين، ولا ميسين افيك ايغريك بحال نيوميسين توبغاميسين. وهادو كنلقاوهم سورتو في لي كولير تخاطر العينين. سابعا كنلقاو لي فينيكول اللي فيهم تيام فينيكول. ثامنا كاين لاسيد فيسيديك اللي فيه فيسيدات. تاسعا كنلقاو لي نيترو ايميدازول اللي فيهم لو ميترونيدازول. بالنسبه لا فامي دي بيتا لاكتامين راه ذكرت غير اللي ils sont commercialisés واللي كنلقاوهم في لا فارماسي وكيكونوا في لي بريسكريبسيون ميديكال. اما اللي بغى يزيد يتعمق فمثلا لي بيتا لاكتامين كاين حتى لي بنزيل بينيسيلين، لي بنزاتين بيني، لي بينيتامين بيني، بروكاين بيني، فينوكسيميتيل بيني، اوكزاسيلين، ايزوكزاسوليل بيني، امبيسيلين، كاربوكسي بينيسيلين، اورييدو بينيسيلين، امينو بينيسيلين. دونك هادشي علاش لي ميديكامون غتكون ديجا سمعتو بلي كاينين لي جينيراسيون بحال بروميير جينيراسيون دوزيام و تروازيام جينيراسيون، وحنا حاليا خدامين بلا تروازيام اي لا دوزيام جينيراسيون. والفرق ما بين لي جينيراسيون هو كيكونوا قل في الاعراض الجانبيه لي زيفي انديزيرابل من اللي قبل منهم، وكيكونوا جهد منهم باش ما تبقاش ديك لا ريزيستانس ميكروبيان. دابا بالنسبه لو مود داكسيون ديالهم، فكل فامي وشنو كدير. فلا بكتيري هي هذه كتكون مكونه من الباروا الغشاء ديالها، ومن السيتوبلازم، ومن لادين اللي هو الخبر الوراثي، ومن البروتين. دونك لي بيتا لاكتامين عندهم اون اكسيون سور لونفولوب على الغشاء ديالهم، اما لي كينولون عندهم اون اكسيون سور لادين الخبر الوراثي، ولي 4 فامي اللي بقاو عندهم اون اكسيون سور لو بروتين. دونك هادشي علاش ليفيكاسيتي كتطلع من موليكول لموليكول. دابا غنشوفوا لي زيفي انديزيرابل ديال لي زونتيبيوتيك، يعني الاعراض الجانبيه ونقدروا نسميوهم حتى السلبيه. اول حاجه هي كاين بعض الناس اللي عندهم لاليرجي حساسيه من لا فامي ديال لي بينيسيلين، والا خداوهم دوك لي رياكسيون الرجيك يقدروا يؤديو حتى للموت الله يحفظ. هادشي علاش الله يخليكم اي واحد غيمشي يشوف الطبيب، فقبل ما يخرج لك الدواء وكانت عندك حساسيه من لي بينيسيلين ضروري تقولها ليه، باش حتى الطبيب يتفادى هاد لا فامي وكيدوز لون اوتر فامي اللي ما غادي دير لك حتى شي رياكسيون الرجيك.
وهذا الشيء بالنسبه لينا حتى حنا لي فارماسيان ضروري تسول هذا السؤال قبل ما تعطي ان كونساي. وباش تعرف انه عندك حساسيه من لي بينيسيلين ولا من اي فامي، خاصك دير واحد التحليله اللي كتعطيك كاع الحوايج اللي غيديروا لك حساسيه باش تفاداهم. كل واحد وفين عنده، كاين اللي ما خاصوش ياكل شي حوايج، كاين اللي عنده حساسيه ديال الجلد من لي برودوي شيميك، وزيد هذا موضوع اخر غادي نطرق ليه بوحدو. دونك هذا لي في انديزيرابل الاول. الثاني سي كو لي زونتيبيوتيك الا خديتيهم مده طويله كيقدروا يديروا دي تروبل ديجيستيف دون بار، عندهم ان ايفي ديريكت سور لو فونكسيونمون دو توب ديجيستيف اللي كدير لينا دي نوزي دي فوميسمون ولا دياري، حيت كتاكسيليري داك لو ترانزيت انتستينال. اي دون اوتر بار تو لي زونتيبيوتيك كيخربقوا لا فلور انتستينال، يعني الخطوات ديال الهضم والانتستان كيتخربقوا في الخدمه ديالهم. هذا الشيء يقدر يدير الوجع في الكرش لي بوت فونتر ولا دياري وحتى لي بالونمون لي غاز. كيف ديجا قلت لكم بلي لي زونتيبيوتيك كيقتلوا لي بروبيوتيك دوك البكتيريا النافعه اللي كتقاد لينا لا فلور انتستينال. Le troisième effet indésirable, c'est que un traitement antibiotique peut favoriser le développement de levures au niveau de la bouche et le vagin pour les femmes. يعني ان تريتمون ديال الانتيبيوتيك يقدر يدير لينا دي شامبينيون على مستوى الفم والمهبل لو فاجان. على مستوى الفم كتسمى ميغيت بوكال اللي بحال هادي، والفاجان المهبل عند العيالات اللي كيتسماو لي بيرد. علاش؟ حيت كاينين دي بكتيري او نيفو ديال لا فلور دو لا بوش اي لو فاجان اللي كيقتلهم لو تريتمون دونتيبيوتيك. هاد لي مالادي كيتسماو لي كونديدوز، يعني الفطريات الجلديه. هادشي علاش لو ميدسان بارفوا كي اسوسيي ان تريتمون انتيميكوزيك. Les autres effets indésirables sont variables selon les familles d'antibiotiques. بحال لي سيكلين et لي كيلونون، كاين الناس اللي كيبروفوكيو ليهم دي رياكسيون فوتوسنسيبيليزاسيون، يعني كدير ليهم اون الرجي كتبان في الجلد مع الاشعه بحال في الشمس باغ اكزومبل. دونك في الوقيته ديال التريتمون خاصهم يتجنبوا الشمس سورتو في الصيف. ولي كينولون بارفو هما اللي كيكونوا ريسبونسابل على لا طوندينيت، يعني لي طوندون اللي كيشدوا الميسكل مع العظم كيطونداو، كتولي اون انفلاماسيون دي طوندينيت بحال هكا، كتكون سورتو او نيفو دي زارتيكولاسيون. وكاين دوطخ زونتيبيوتيك اللي كيكونوا توكسيك بالنسبه للكلاوي لي غان والكبده ولي زوغي ودنين. دابا غنشوفوا لا ريزيستانس دي زونتيبيوتيك. Normalement, le traitement d'un antibiotique c'est à partir de 7 à 8 jours minimum. Donc, إلا خرج لك الطبيب الانتيبيوتيك وخديتيه ودازت غير 3 جوغ وبديتي كتحس براسك صافا بخير وحبستي التريتمون، فهذا اكبر غلط. علاش؟ حيت مازال لي بكتيري ما ماتوش كاملين، دونك غتعطي فرصه لي بكتيري اللي مازالين باش يتكاثروا عاوتاني، باش يتملتيبلياو، وهاد المره غتجيك المرضى قصح من الاول. المشكل سي كو غتولي اون ريزيستانس ديال لي بكتيري من هاد لا موليكول اللي خديتي دونتيبيوتيك. دونك خاصك دوز اون اوتر فامي دونتيبيوتيك اللي عندها افي قصح من هذا باش تكون ان ريزولتا. دونك الله يخليكم، نصيحه سي كو il faut toujours respecter la durée du traitement. حاولوا تتبعوا المده اللي غيكتب لكم الطبيب. دابا غندوزو لا بوزولوجي دو شاك فامي. غادي نبدا لكم بالرموز باش تفهموا الكتابه. ان كتعني نوريسون، يعني من زياده حتى ل 2 ans. او كتعني اونفون، يعني من 2 ans حتى ل 14 15 ans. و ا كتعني ادولت، يعني من 15 16 والفوق. دونك بالنسبه للبيتالاكتامين اللي قلنا فيها لي بينيسيلين et les céphalosporines plus les sulfamides ou les macrolides et les aminosides، هادو كيتعطاو من نوريسون من زياده. ولا بوزولوجي كتكون على حساب الكيلوات selon le poids، وكتكون soit 2 fois par jour soit 3 fois par jour pendant 7 à 8 jours. وكاين اللي كيدير ان تريتمون داتاك لي 3 premiers jours كيعطيه 3 fois par jour، après كيكمل 2 fois par jour. donc le traitement ça dépend de chaque médecin et ça dépend du cas par cas. هاد لي فامي كيتعطاو بلا بيبي على حساب لي كيلو بحال هادي، وكتلقى لي سيرو باغ اكزومبل ناخدو هذا اللي فيه لاموكسيسيلين مع لاسيد كلافيلانيك ومكتوبه 100 ملغ sur 12,5 باغ ام. لا بواط كاين اللي فيها 60 ام وكاين اللي فيها 30 ام. دونك الا درنا القاعده الثلاثيه 100 ملغ غنضربوها سوا في 60 مليلتر سوا في 30 مليلتر، غادا تعطينا 6000 ولا 3000 ملغ، هي 6 غرام ولا 3 غرام، يعني 6 غرام ولا 3 غرام اللي كاينه ديال لاموكسيسيلين في لابواط كامله.
ولا ميم شوز بالنسبه لدوز ادمي ديال لاسيد كلافيولانيك. لاسيد كلافيولانيك بعض المرات الا خديتي لاموكسيسيلين بوحدو ما كيكون ما كافيش، دونك ضروري خاصك تعاون بلاسيد كلافيولانيك اللي كيكون عنده واحد لاكسيون واحده اخرى سيغ لا باكتيري. ندوزو دابا لي سيكلين اللي كيتعطاو ابارتيغ دو 8 طون من 8 سنين والفوق. علاش؟ حيت الا خداوه اللي قل من 8 سنين كيدير ليهم اون ديسكرومي دونتير، يعني السنان كيوليو صفرين بحال هكا. اي لا دوز كتكون 100 ملغ بار جور، مي ابارتيغ دو 16 17 من 16 عام 17 عام فوق ممكن ياخدو. مهم يكون لو بوا اكثر من 60 كيلو، ديك الساعه يقد يتعطى 200 ملغ بار جور، سوا لو بروميير جور ياخد 200 ملغ ابري يكمل ب 100 ملغ، يعني سولون لا مالادي اي سولون لو دياغنوستيك دو ميدسان. ندوزو دابا لي كينولون اللي كيتعطاو ابارتيغ دو 15 اي سولون لا مالادي، حيت فيهم لي دوز 250 ملغ تقد تاخد دو فوا بار جور، وكاين حتى 500 ملغ اللي حتى هي كتاخد دو فوا بار جور. وديما لو تريتمون اي لا دوز سولون لا مالادي اي لو دياغنوستيك دو ميدسان. دابا غنوريك لا بوزولوجي بالنسبه لاميترونيدازول. من عامين حتى 6 سنين كياخدوا السيرو، ومن 6 سنين حتى 15 عام كياخدوا لي كومبريمي اللي فيه اون دوز دو 250 ملغ، سوا اون فوا بار جور سوا دو فوا بار جور. ومن 15 عام والفوق كياخدوا لي كومبريمي اللي فيهم اون دوز دو 500 ملغ، 500 ملغ كياخدوها 2 مرات في النهار. ولي زونتيبيوتيك دو بريفيرونس كيتخادو قبل الماكله، من غير الا كان الباسيون ضراه المعده ديك الساعه يقد ياخدو مورا الماكله. ندوزو دابا لاسيد فيسيديك اللي فيه البوماد اللي كدير لوكالمون وكدير من الزياده حتى للكبار. اما لي كومبريمي اللي فيهم اون دوز دو 250 ملغ كتعطى من 6 حتى ل 15، كتخاد من مره حتى لجوج مرات في النهار. ومن 15 عام والفوق كياخدوا من 1 غرام حتى لغرام ونص في النهار، يعني جوج حتى 3 الحبات في النهار. اما لي فينيكول كيتعطاو من 3 موا من 3 شهور 14 15 عام في لي سيرو، سوا معلقه صغيره سوا 2 معالق سوا 3 المعالقات صغار في النهار، على حساب لا غرافيتي ديال المرض وعلى حساب لاج. ومن 15 عام والفوق كياخدوا لي كومبريمي اللي فيهم اون دوز دو 500 ملغ، وكياخدوا من 1 غرام حتى ل 4 غرام بار جور، يعني سوا 2 حبات في النهار سوا 4 الحبات في النهار سولون لا غرافيتي دو لانفيكسيون. دابا غنوريكم شنو المعنى ديال لي زونتيبيوتيك سيرو اللي كتلقى فيهم لي دوز ديال 125 250 و 500 ملغ. دونك لي نوريسون من الزياده حتى ل 2 ans كياخدوا لي سيرو اللي فيهم اون دوز دو 125 ملغ. لي زانفون دو 2 ans جوسكا 5 ans 6 ans من عامين حتى ل 5 سنين 6 سنين هما اللي كياخدوا لي سيرو اللي فيهم 250 ملغ. من 6 سنين حتى ل 15 عام كياخدوا لي سيرو ولا لي ساشي ولا لي كومبريمي اللي فيهم 500 ملغ، حيت ابتداء من 500 ملغ كنلقاو فيها لي سيرو ولي ساشي وحتى لي كومبريمي. ولي زادولت ابارتيغ دو 15 ans من 15 عام والفوق كياخدوا 1000 ملغ، يعني 1 غرام سوا في لي كومبريمي سوا في لي ساشي. قبل ما نسالي لا فيديو كاينه واحد القضيه مهمه، سي كو لا بوزولوجي اي لا دوز سا ديبون دو بوا، على حساب الوزن. حيت باغ اكزومبل الا خدينا ولد عنده 11 عام مي الوزن ديالو ديال واحد كبير ديال واحد ادولت تكون عنده مثلا ما بين 50 60 كيلو، دونك خاصنا نتعاملوا معاه بلا دوز اي لا بوزولوجي ديال ادولت. بالنسبه لي مالادي حتى نسالي لي كلاس ثيرابيوتيك عاد غندوز ليهم، وكل مالادي غنعطيها حقها ولي موليكول اللي كيقضيو فيها. دابا غنشوفوا شاك فامي لاياش كتعطى. دونك قبل ما نبدا راه لي زونتيبيوتيك كاملين غيقضيو في كاع لي انفيكسيون بكتيريان، غير ملي كنبدل لا موليكول حيت لي بكتيري كتكون اون ريزيستانس باش كنزيدو في ليفيكاسيتي. دونك الا بدينا بلي بيتا لاكتامين و لي سولفاميد لي ماكروليد اي لي زامينوزيد كيتعطاو سيلون لاج. في لي زاميغداليد اللي هي التهاب اللوزتين حلاقم بحال هكا، ولا في لي فارانجيت كتكون انفلاماسيون في لو فارانكس وكتولي حمر بحال هكا، وكيكون سوا اكوز دون انفيكسيون بكتيريان سوا انفيكسيون فيرال. كيف قلت لكم لي مالادي حتى نسالي لا كلاس ثيرابيوتيك عاد غندخل ليهم. دونك كيتعطاو حتى في لي زادينوباتي اللي هي ملي كيتنفخوا لي غونغليون اللي هما اللي كنقولوا لهم الاول سيس، وكيتعطاو حتى في لي زانفيكسيون اون ستاماتولوجي بحال لابسي بحال هكا. ندوزو دابا لي سيكلين اللي كيتعطاو سورتو اون ديرماتولوجي بحال لاكني اللي كنقولوا ليه حنا حب شباب بحال هكا. اما لي كينولون كيتعطاو سوا في لي زانفيكسيون اللي كيديروا لينا لا دياري سوا في لي زانفيكسيون جينيتال بحال لي مالادي سيكسويلمون ترانسميسيبل اللي كيتسماو لي ام اس تي.
بحال عند الرجال ملي كيتنفخ ليه لو بينيس وكيولي يدوز باللقاح، وعند العيالات تريكوموناز يوروجينيتال، وكيتعطاو حتى للعيالات في الحالات ديال لي بيرد الا كانوا خضرين ولا صفرين مع الريحه، وسيفسيستيت اللي هي حرقه البول. اما لي نيترو ايميدازول بحال الميترونيدازول اللي كيتعطى في لي انفيكسيون بارازيتير، سوا اللي كيديروا لينا لي دياغي اللي كيكونوا سوا اكوز دو لاميبياز سوا لامبيلاز. هاد الانواع ديال لي بارازيت و لي بكتيري راه ديجا فسرتهم مزيان في الفيديو ديال لو سيستيم ايمونيتير. سوا لي تريكوموناز يوروجينيتال، وكاين لاسيد فوسيديك اللي كيتعطى سوا كومبريمي سوا بوماد في حالات ديال لي انفيكسيون كوتاني بحال الفيرونكل مثلا اللي كنقولوا ليها ام الجلود، ولا لامبيتيغو بحال هكا اللي كيكون سبابها سوا ستافيلوكوك سوا ستريبتوكوك، وكيتعطى حتى في لافاريسيل بوشويكا ملي الدري كيبقى يحك بزاف وكيجرح داك الحبو. اما لا فامي دي فينيكول كيتعطاو في لي انفيكسيون دي فوا ريسبيراتوار بحال البرونكيوليت، وديما فاش تلقاو هاد ايتش في الاخر بحال اوتيت فارانجيت لارانجيت، ديما ديك ايتش كتعني الالتهاب. ما علينا. كيتعطى اوسي اوريتريت غونوكوكسيك اي نون غونوكوكسيك اللي كيكونوا سورتو ترانسمي سيكسويلمون، وكتبان سورتو عند الرجال اي نون غونوكوكسيك، سوا كتكون ترانسمي سيكسويلمون سوا بدي كوز اخرين اللي ما نقدروش نحددوهم. وكيتعطى اوسي في لا فيفر تيفويد اللي هي اللي كنقولوا ليها السالمه. بالنسبه اللي مازال ما شافش لي فيديو بريسيدون اللي فيهم لاناتومي دي سيستيم دو كور هيومان، شاك سيستيم غتلقاو لو لين ديالو لتحت في لا ديسكريبسيون، بلس لا فيديو اللي فيها لي فورم غالينيك اي لي فوا دادمينستراسيون دي ميديكامون. هادو هما لي زونتيبيوتيك. جيسبر تكون عجبتكم لا فيديو، ما تنساوش ان كليك سور جيم وتابوناو في لاشين وبارطاجيو لا فيديو باش كلشي يستافد. ميرسي ا فو، جو فو دي ا بيانتو à la prochaine فيديو ان شاء الله اللي غادي نشوفوا فيها لي زونتي انفلاماتوار. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب.